بالشوط واحد. الآن عند المباراة الأخيرة في هذه المجموعة أمام فريق تل الدرة السوري. طبعا الدرة السوري خسر مباراتين في انطلاقة البطولة، كانت من الشارجة في أول مبارياته، وخسر أيضا المباراة الثانية أمام فريق دي لاسال الأردني. الطاقم التحكيمي أيها سيداتي والسادة، عندنا اليوم الحكمة الأولى نداء ياسر من العراق، والحكم الثاني خالد الطاي من دولة الإمارات العربية المتحدة. هذا طبعا بالإضافة إلى الطاقم التحكيمي على الخطوط وانطلاقة المباراة، بالإضافة طبعا إلى السيدة رانيا مقدمة الفرق وباقي أعضاء لجنة التحكيم المتواجدين من خلال هذه البطولة من الاتحاد العربي لكرة الطائرة. لحظات وتبدأ القمة أيها السيدات والسادة. اليوم عندنا 4 مباريات، نعم 4 مباريات اليوم قمم. هذه المباراة الأولى قلنا الدرة السوري وفريق سلوى الصباح في نفس المجموعة. سبورتنج أو في المجموعة الأولى سبورتنج راح يقابل أكادي عكا العراقي. سبورتنج هذه طبعا نجمات الفريق الكويتي، بدءا من شيخ علي الشمالي وشوق منصور، نورة عادل، مريم ادريس، وضحي عبد اللطيف، رافاييلا اللاعبة المحترفة، لطيفة طلال، زهرة حسن، نسيبة طارق، عنود، مرايا زينب او ماريا زينب قبيك، وملاك مشاري طبعا، وزينب يوسف ليبرو، فاطمة ناصر ايضا ليبرو، والمدير الفني السيد كريم ابو عياد، المساعدة سامية نجار وامال مرزوق. في الطرف الثاني طبعا قلنا زهراء منى، صفاء مسعود، ملك ابو خليل، غربة، هند دعبول، عبير حيدر، لما البطل تيمة، هيا حيدر، هذا تيمة اليازجي، هيا حيدر، غزل القصير، ولوزانا موسى. وطبعا في الليبرو رشاف قاسم، المدرب كريم اليازجي، والمساعد غسان خلوف. هذه طبعا بالنسبة لفريق تل الدرة السوري في هذه القمة. تل الدرة السوري طبعا الفوز حيكون شرفي، لأن سلوى الصباح خلاص أكد نفسه، لكن مباراة دي لاسال والشارجة الإماراتي المباراة الثالثة في هذه اليوم الجميل إن شاء الله يوم الخميس، فلذلك حتكون هي مباراة الصعود بالنسبة يا دي لاسال يا الشارجة، والفريقين طبعا عندهم فوز وعندهم خسارة، فلذلك عاد شوف اليوم من يكون في المربع الذهبي حنشوف اليوم. باكر ايضا 4 مباريات يوم السبت. كل عام وانتم بخير ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. تكون مباراة على مستوى عالي، ويكون هذا اللقاء الاحبة هنا بين بنات الكويت وبنات سوريا في هذه القمة لارسال الفريق السوري بالفانيلا البنفسجي. عندهم افضلهم ونجمتهم المتألقة، راح تشوف لاعبة على مستوى عالي جدا. هذه زهراء منى اللاعبة رقم 1، لاعبة ما لها حل، لاعبة رائعة جدا. في الطرف الثاني عند رافاييلا اللاعبة المحترفة، تتفرج على لاعبة كرة طائرة مكتملة الأداء والتكتيك، هذه رافاييلا. أما طبعا اللاعبات الكويتيات فكلهن على مستوى عالي جدا من الأداء والفكر والتكتيك. تبقى نسيبة طارق، شوف التحضير، أول نقطة لمين؟ أول نقطة لمين؟ صباح الورد والياسمين، مع فيها رمية. أول نقطة سورية، خطأ في الاستلام في اللعبة اللي فاتت. إذا أول نقطة سورية. الإرسال الآن عن طريق اللاعبة رقم 7، هذه عبير حيدر. نشوف مستواك اليوم يا عبير، اللي يكون أفضل مباراة اللي فاتت هذه عبير حيدر تل الدرة السوري. عبير إرسال صحيح مع استقبال، أول لعبة من صباح الفل يا عين، قلت لك هي رافاييلا ارتقاء صح، دخول على الكرة صح، نظرة صح، برافو. 1-1. ارسال الان لسلوى الصباح، قلنا فريق سلوى الصباح نسبة للشيخة سلوى الصباح.
اللي طبعا مؤسسة لهذا الفريق، فلذلك لها دور كبير جدا حتى من خلال كل المشاركات في دورة الألعاب للأندية العربية منذ انطلاقتها في النسخة الأولى. وهم مشاركين حاولوا طبعا غياب ليلى حيدر لاعبة كرة السلة، طبعا ليلى بهبهاني شوف على طول هجف السلة، على طول دفاع قوي فريق الدرة السوري. مباراة مهمة، الفوز معنوي أكثر من تواجد في المربع. ممكن لكن أول أو ثاني لعبة الفريق الكويتي بادي، لا جاي هذه المرة هدف التواجد على منصة التتويج وليس المركز الثاني. شوف الخليج عامة في كل اللعبات في كل الرياضات أمس أمتعونا، يعني شوف رغم الفريق القطري أمس لا كان له دور، أعطى رسالة أن رياضة الخليج حتعود كما كانت متألقة. حتى احنا نتكلم على مستوى كرة اليد التسيد للأندية البحرينية، وأيضا على مستوى المنتخبات التسيد للأندية القطرية والبحرينية أو المنتخبات القطرية والبحرينية. في السلة شوي لا الصين ماكل الجو. عموما على مستوى السيدات أيضا الكويت، سوريا، العراق، هذين طبعا لهم ادوار رائعه جدا في كره السله. شفنا الفريق الاردني، الاردن تطور رياضي غير عادي، تطور رياضي غير عادي في كل المجالات. يا سلام يا سلام على الرائعه هذه المتالقه في فريق سلوى الصباح. نتكلم عن لطيفه طلال، لطيفه نجمه مباراه الانطلاقه. اول مباراه لعبها فريق السلوى الصباح كانت مع ديلا سال، وكانت نجمة المباراة بلا منازع. يعني نعم المحترفات رافاييلا ونتكلم عن ماريا لا كلاعبات محترفات، لكن كلاعبة كويتية لطيفة طلال أحد المبدعات بالفعل، نجمات على مستوى عالي جدا في كل اللعبات. يعني عندهم حتى على مستوى كرة السلة لا مقدمين مستوى عالي جدا وفي تطور بالنسبة للفريق. لكن الآن نتكلم على فريق كرة الطائرة. شوف هني تقليص الفارق 4-3. الفريق السوري متماسك تكتيكيا الى الان. صفا الاولى ممكن نصحصح. يا سلام ماريا زينوفيك ترفع الفرق بالنسبه لفريق سلوى الكويتي. سلوى الصباح 5-3. ارسال عن طريق نسيبه، ارسال خاطئ، ونخلي بالنا من الارسالات الخاطئه. شوف 1-1 الان بالنسبه لارسال خاطئ. تحول الارسال الان الفريق السوري واضحه. هناك طبعا اللاعب رقم 9 تيما اليازدي، هذه تيما ارسال حلو، لا ما كان حلو يا تيما، ما كان الارسال حلو يا تيما. دخلنا على النقطة السادسة. نعم 6-4 إلى النجمة المتألقة لطيفة طلال. لطيفة شوف الاستقبال رائع، تحضير جميل، والصعود للنجمة المتألقة. قلت لك أفضلهم الزهراء منى. شوف هي على طول. لا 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 صح طودة على الصبح. ماريا زينوفيك صعود رائع جدا. 7-4 الشوط الاول. ان الارسال اللطيفة للرائعة هذه لطيفة ارسال استقبال. ان التحضير المبدعة الرائعة السورية المتألقة الزهراء منى. هي الحل الزهراء منى هي الحل بالنسبة للفريق السوري. تقليص الفارق 7-5. اللي شوف التركيز في الارسال على طول. لويزا المبدع، القوة، قاذفة الصواريخ ماريا زينوفيك. بالفعل الصعود عندها تلعب على الاطراف
يعني شوف ليش هي عامة اليوم ما فيش مقاومة على الشبك، وهذا طبعا ممكن حنسمعها من كلام الكابتن الكبير الاستاذ وليد على طول. هي يا سلام تحضير الليبرو، برافو عندهم الليبرو زينب يوسف، لعبة في مكان صح، لعبة في مكان صح زينب يوسف. الرايعة حلوة، ممكن رافاييلا استقبال بشكل جميل، لعبة مع صعود. هي الزهراء، هي الزهراء. هوب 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 هوب. لا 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 لا. رافاييلا 8-5 8-5. صعود رافاييلا على الشبك 8-5. هذه رافاييلا اللاعبة المحترفة مع فريق سلوى الصباح. ارسال رائع. ماريا 9-5 الشوط الاول، انطلاقة هذا الصباح الجميل. شوف يعني الارسال برافو، استقبال ما كان جيد، لكن التحضير الى النجمة. نعم حنقول النجمة الزهراء منى هي اللي مقدم مستوى عالي جدا في الادوار الدفاعية والهجومية. معلش غربة، وقت مستقطع سيداتي انساتي سادتي، والفريق الكويتي 11-5. قلت لك الفوز عزيزي المتابع في هذه المباراة يؤكد لهم الصدارة والذهاب كأول هذه المجموعة. يعود سيداتي انساتي سادتي احبتي مشاهدينا من خلال الايام اللي مضت الان نتكلم عن اليوم السابع لهذه البطولة. نعم مرت الايام ودارت الايام والبطولة، وبنات العرب تجمع هنا في خور فكان وفي البطايح في الشارجة في الديد العاب القوى في مدينة الشارقة. هناك طبعا باقي الالعاب سواء في الرماية او بكل الاداء الرائع جدا. نعم لكل لاعبة حكاية، ولكل لاعبة قصة، ولكل لاعبة تألق، ولكل لاعبة تواجد. نجومها على مستوى عالي من المحيط الى الخليج. بنات العرب في ابداع وامتاع، بنات العرب هنا يتجمعنا. كل الشكر، شكرا قائدنا وشيخنا سلطان، شكرا لمن جمع بنات العرب هنا في المشرقة، هنا للشارقة. سمو الشيخة جواهر بنت محمد القاسمي قرية السويدي حضرة صاحب السمو سلطان القلوب. نعم هنا في الشارقة التجمع بنات العرب، ألفة ومحبة وتقارب وبطولة على مستوى عالي جدا. كل بطولة تمر كلها نعم كل قصة وحكاية وتطور وأداء وتمني وحضور. سنتين تتمنى كل لاعبة أن تمضي سنتين من العمر، نعم تمضي، لكن طبعا التقارب والتواجد في المشرقة. تجمع بنات العرب من كل أقطار العرب، من سوريا، من لبنان، هي من الكويت ومن البحرين. نتمنى أيضا البطولة القادمة عودة الفرق القطرية وعودة فرق شمال أفريقيا سواء من ليبيا أو من مصر أو من المغرب أو من تونس أو من الجزائر على مستوى الألعاب الجماعية. نعم تعطي إثراء للبطولة، تعطي دفعة وقوة وأداء وفكر وتقارب قوي جدا بين بنات العرب من المحيط إلى الخليج. استقبال تحضير بشكل رائع، الصعود دائما عن طريق صفا مسعود. الآن هي رافاييلا 14-6 الشوط الأول. ان الارسال عن طريق اللاعبة الكويتية واضحة
واضحة يا واضحة يا بنت عبد اللطيف يا واضحة. شوف الآن التركيز مع الإرسال. يا عيني يا عيني يا عيني على واضحة. الاستقبال عن طريق اللاعب رقم 9 تيم اليازدي. هي صعود. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. الأدوات التكتيكية اللي اشتغل فيها هذا المدرب. نعم في تنوع في اللعب، أعطاء أدوار لكل لاعبة. ميزة هذا الفريق التجانس. يا سلام على نجمة النجوم لطيفة طلال. نعم لعبة حلوة، لكن ردة الفعل للفريق السوري أروع في هذه اللعبة. هذه المتألقة رقم 7 عبير حيدر. شوف الدور الدفاعي، شوف الدور الدفاعي. برافو عبير، أيضا من اللاعبات اللي ابتدى تعطي صورة قوية جدا من خلال هذه البطولة. عبير لاعب رقم 7. استلام رافيلا مباشرة، ترجع. يا عيني يا عيني يا عيني. لا تيمة يعني بدأ الفريق السوري يدخل في المباراة بشكل أقوى. بعد نتكلم شوف الآن يعني عن النص الثاني من بداية الشوط الأول بدأ يدخل لتقليص الفارق. يعني الإرسال عند المتألق عبير. استقبال. يا سلام على التحضير. وخلي بالك ان الدور اللي تلعبه نورة عادل كصانعة العاب، اللاعب رقم 5 في الفريق الكويتي، لكن الفريق الكويتي تراجع دفاعيا. يعني لما نقول النتيجة الان، نعم الفريق السوري ابتدى يطلع ويشتغل بشكل جيد، لكن الفريق الكويتي تراجع دفاعيا عطفا على النتيجة اللي عندي الان، فابتدى يتراجع. ليش؟ على الشبك ما عاد في هناك دفاع قوي. في الشبك ارسال بعد 3 ارسالات عبير ناجحه. تحول الارسال الان للفريق سلوى الصباح الكويتي. بنات الكويت وكويت العرب اوطاني. نعم للكويت تقدم فريق رائع في هذه النسخه. ارسال مع الاستقبال، تحضير بشكل جميل. هي المتألقة دائما نورة عادل كصانعة العاب على الشبك، بلاي ميكر رائعة. هذه نورة عادل النجاد. نورة اللي عند الارسال الان. نورة يا نورة، يلا يا نورة. ارسال حلو مع الاستقبال. شوف التحضير ايضا في الطرف الثاني. غربة عند الادوار الدفاعية وعنده صنع اللعب. هذه اللاعبة رقم 5 غربة. اسمها غربة لكنك مش في غربة يا غربة. انت مش في غربة بين اهلك، هنا في دولة الامارات بلد المحبة والسلام. انت في الامارات يا غربة وليس في غربة. هي اتفرج على لطيفة. يا عيني يا عيني على بلد سوريا. ردة الفعل. يا الله يا الله على الاداء. بدأ يرتفع الاداء الان. نعم صحصحنا يا بنات. رافاييلا. شوف الصعود القوي جدا لرافاييلا. 16-10 لا 11. طبعا الطاقم التحكيمي قلنا السيد خالد الطاي وندى ياسر. الان 17-11 نلعب. قلنا في الشوط الاول. رافاييلا عند الارسال. هذه المحترفة مع الفريق الكويتي. ارسال صحيح، استقبال جيد، تحضير. هتلعب مباشر الان النجمة المتألقة لطيفة. تحضير، صعود قوي في اللعبة اللي فاتت عن طريق لويزا. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني على لطيفة. لكن ردة الفعل السورية الأنيقة، اللعبة السورية الأنيقة جدا. تكلم عن صفاء مسعود، لكن نجمتهم طبعا الزهراء منى. هذه لعبة صفاء. 12-17 ان الارسال. شوف التحضير. بالعقل يا ماريا، بدون اندفاع. لعبتها بشكل رائع جدا.
هذه ماريا طول ما شاء الله على الشبك، ادوار دفاعيه، لكن قلت لك الفريق الكويتي تراجع دفاعيا الان. يعني قلت لك بما حصل نتيجه لك حيرجع ثاني، لان نشوف الفارق الان ابتدى يقلل الفارق الفريق السوري، وممكن ارسالات بلعبه عن لعبه، فالامور حتكون يعني تبعد طبعا. هذا نسيبه طارق. لكن انت كسبان مباراتين، يعني طبعا على اساس تاخذ الثالث تكون في المجموعه متصدر المجموعه، تبعد عن سبورتنج في المربع الذهبي. ليش نقول سبورتنج؟ لان يعني هو الفريق الاميز. بيبلوس مش سهل، بيبلوس مش سهل، الفريق اللبناني لا مش سهل ابدا. عموما المربع الذهبي حيكون نار، اعتقد ان بكره حنكون في المربع الذهبي يوم الجمعه ان شاء الله. دور قبل النهائي 4 مباريات على طول. شوف تحضير على الشبك، رافاييلا، يا سلام يا سلام يا سلام. لا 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 لا، الدفاع السوري رائع، المتألقة، يا الله على عبير، يا الله على عبير. تحضير، هي صعود قوي، دفاع رائع، حلوة حلوة حلوة. تيمة ترجع مرة ثانية، تحضير المتألقة، هي بالعقل بالعقل، العملاقة بالعقل. العملاقة حطتها بالعقل، هذه طبعا النجمة ماريا. وقت مستقطع، نعود سيداتي انساتي سادتي، وقلنا في هذه المجموعه سلوى الصباح الشرق الاماراتي، دي لاسال الاردني، وتل درة السوري. ارسال مع استقبال، تحضير الفريق السوري دائما عن طريق اللاعب رقم 9 تيم اليازي. تقليص الفارق 20-14. نعم فريق في الشوط الاول عامل مباراه رائعه جدا. النسق عنده في ارتفاع، بنتكلم عن الفريق درة السوري، خسر مباراتين لكن عنده اصرار ان يقدم مباراه جيده امام الفريق الكويتي. لكن نورة هذه صانعه الالعاب والبلاي ميكر، اللاعبه المتالقه مع فريق سلوى الصباح، نورة عادل. ماريا عند الارسال، شوف استقبال ثنائي، حتى اللعب كرة طويلة، لا راحت متأخرة. عبير حيدر 22-14 22-14 الارسال لا يزال عند ماريا زينونوفيك. ماريا زينونوفيك ارسال، شوف الاستقبال الحلو على طول، صعود. شو قالت الحكمة؟ لا يابتها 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 يابتها. صعود قلت لك هي النجمة، هي الزهراء، اي لعبة فيها الزهراء تعتبر مضمونة للفريق. شوف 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 صعودها صح، توجيه الكرة صح، تحط في مكان صح. نعم الدور الدفاعي بالنسبة للفريق الكويتي تراجع على الشبك، تراجع على الشبك، لأنه ابتدى يلعب المباراة على أساس إنه يريح، لأن خلي بالك اللي باكر حيلعب في نصف النهائي. فلذلك طبعا التكتيك للمدرب اللي يديني المدرب الفاهم كريم أبو عياد، عارف طبعا عدة. حتى احنا نتكلم على مستوى بناتنا بالنسبة المباريات المتتالية طبعا تأثر صحيح. يعني شوف انت تتكلم عن بطولة التجمع نعم
يحتاج التركيز، يحتاج ما بعد المباراة. هنا المدرب الدور ما بعد المباراة، يعني كيف انك انت تهيئ اللاعبات للمباراة قادمة كبيرة. هو الان يلعب بتكتيك نعم رائع هذا المدرب اللي هو سيد كريم ابو عياد، انه ما يجهد اللاعبات. هذه شيخ علي الشمالي ما يجهد اللاعبات، مباراة يعني مش محسومة، لكن حيلعب بهدوء اكثر من ما يلعب مثلا لما تلعب مع مباراة ديسال او تلعب مع مباراة المباراة القادمة بيبلوس. فلذلك مباراة بيبلوس مثلا، لو بيبلوس خذ المركز الثاني وهو الاقرب الان، لان فريق سبورتنج مباراة القادمة يعني نوعا ما مش حتكون المباراة القوية اللي طبعا حيلاقي بيها. فلذلك شوف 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 هي. لكن الفريق السوري هو اللي خلى الفريق الكويتي حيخليه مركز حتى اخر المباريات. ليش؟ لان النسق عنده ابتدى يرتفع. ان الارسال نورة عادل عند الارسال 24-16. الشوط الاول تقريبا هذه صفاء تقول لسه على طول. رافائيل استقبال جميل جدا من الرشاف. يا عيني يا عيني يا عيني على بنات سوريا، يا عيني على بنات سوريا. يعني طبعا اللعبه اللي فاتت مع صعود قوي. شوف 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 هذه 9 تيمة غربة. استقبال حلو مع تحضير لانهاء الشوط. لا خلصت خلاص. 25 سيداتي انساتي سادتي، انتهى علي